حينما يتناغم إحساسنا مع تلك الفواصل التي تنقلنا إلى عالم الخيال، ينتابنا شعور غائب منذ زمن ليس بالبعيد، يملأ الدنيا بكاء ويوشك بالأماني على الرحيل. تعصف بخواطرنا الذكريات، وقد باتت ذات يوم تئن شوقا لماض كان ولا زال يسطر حروفا من الأسى والحرمان. نملك قلوبا مفعمة بالوفاء، بالحب، بالعطاء، تحمل بين جنباتها شعورا مرهفا باستطاعته أن يمحو سائر زلات من رست على شواطئهم كل زوارق الحنين إليهم. نفتقد معهم القدرة على الفوز ببراءة وجودنا في حياتهم، وتنهار أمنياتنا في الاقتراب منهم كلما هبت نفحات ذلك الخريف الراحل، وينطفئ بريق شمعة أمل في صدورنا عند محاولة المساس بشخصيتهم السادية المبهمة، لنصل في نهاية الأمر إلى نقطة بائسة اللون رمادية الضوء تعلن سطوتها الشمعدانية الساخنة على أطياف أناس قد تلاشت بسماتهم، ولم يبق لهم في الحياة سوى ذرات من الأمل محكوما عليها بالفناء. وفي ثانية معتمة يجتاحنا لفيف من المشاعر تقطن هناك في سماء ذلك الليل الطويل، تنساب معها لحظات انكسار وصمت إحساس، تصاحبها قصيدة شعرية حزينة تشكو من خيبات بعض البشر، تمازجها أنفاس سقيمة قد أعياها السفر وأرهقها السير إلى عالم مجهول وبلا هوية. اختفت كل كلمات الشوق من مجلداتنا، وتعامدت لحظات مستحيل الوصال في صفحاتنا، وتوقفت خطواتنا مقيدة بالهزيمة أمام من وهبت لهم مشاعرنا، واستوت لدينا نبرات الصد والخذلان عند من سلبت في طرقاتهم كل معاني البذل والتضحيات. وعلى ضفاف خواطرنا الصامتة والتي كان غاية مرادها قلوبا تبادلها نفس المشاعر، وصلنا معها إلى مشهد انحسار تألقها ووهجها لتلتحم بسرب طريد من الصمت والألم يهيم به حفيف تساؤلات ووحدة أنامل تسطع من بين ثناياها سلسلة استفهامات نتذكر ونحن سائرون في صخب الحياة مع كوكبة من شرود ذهن وانفصام قلب بأنهم وبسرعة أمواج البحار هم من أعلن الرحيل، وتأهبت جميع جوارحهم استعدادا له، وانتهينا معهم من حيث بدأنا